يا هيك وعية يا بلا، صوت العصافير، اجواء كتير حلوه، برودات خفاف، ما عزنا اي سي بالليل. نهار امبارح ولا اروع من هيك، 8 لايف تقريبا 10 وقفات، بعدنا بعكار داي 2 اوت اوف 3. بلشنا بمنجز، وعي كتير حلوه، منجز جيست هاوس، ترويقه اكيد، البيض، الصاج، العسل والعده كلها سوا، وناخذ السياره ومنكفي صوب لبيت. شو حلو هالبلد، شو حلو هالبلد. الترويقة غير شكل، الوعي غير شكل، وهيدي اللقمة عصوري. A great start. بونجور. فرجعناهم البيت امبارح عشية، بس ما قدرت ارجع على بكره لانه رائع. هذا البيت بيتكم، تجوا كل وقت. رح نطلع درون فرجيكم اياه من فوق، نرجع نعمل برمج جوات هالبيت السبيسيال كتير، ويمكن من الوحيدين اللي هيك بلبنان. اهلا وسهلا. حلو لدرجه ما قدرت فرجيكم اياه بس عشيه، بالنهار رونقه غير شكل. ميرسي على الاستقبال دكتور. اهلا. نرجع نفوت نشوف البيت. تفضلوا يلا. عايش بقلب الطبيعة. من هالبيت الرائع بتكفي على تاني وقفة. تاني وقفة اليوم رح تاخدنا بالقلب الحرش، رح تشوفوا شو يعني التسليق. بنسمعها كتير، جدودنا يمكن كانوا يعملوا تسليق، بعدهم اليوم شغلة كتير مشهورة وعم ترجع على الموضة أكتر وأكتر. في ناس بتطلع بتمشي بالحرش بتطلع بس على الشجر، بس واحد لازم يطلع تحت الشجر، يطلع على الأرض، يعرف وين بده يمشي ويشوف قديش بيقدر يستفيد من الطبيعة. في ناس بتقول إذا واحد سلق مرة بالجمعة بيقدر يعيش من الطبيعة بلا ما يشتري شيء من السوبر ماركت. جاكلين موسى، بنت القبيات. أنا أول شيء بنت كشاف، بنت الطبيعة. الطبيعة كتير مهمة عند الكشفة، بتعلموا اكتشاف الطبيعة وما يحيطه يعني من أعشاب وأشجار، محافظة على البيئة. خلال فصل الصيف في عنا شوية يعني مش فقدان، يعني بتكون هلأ يابسة الأعشاب. في أعشاب أو نباتات بتنبت مثلا بالبساتين اللي هي فيها زرع، يعني مثلا مثل الخضار أو شيء، عن طريق السقي الجر المياه وهيك بتطلع عنا نباتات برية، يعني ما بتنزرع أكيد، هي بتجي بالمي. بمعرفتي إنه لأنه التربة بيضة عشان هيك سموه نبع الأبيض، يعني التربة اللي حواليه شوي. شوفوا المي عم تطلع من تحت الجبل مثل ما هي عم بتكركر.
حميضة. يلا. وهول من اشهر نباتين مي بلبنان، واحدة بنسميها الجرجير والثانية بنسميها القرة. قلوب الضيعة هون ستك قلنا اياه، لولا القرة والجرجير كانت ماتت ناس كتير. حلو. طبيعة كتير مهمة، ما نأذي الشجرة، يعني نشحلها بدون وعي، يعني بنقول بنشحلها بترتيب، يعني نرتبها حتى نحميها من الحريق، لأنه إذا كمان ما شحلنا الحرش الأكسون الواطية أكيد يعني أي حريق بيأذي الطبيعة أكثر. عشان هيك بدنا نحافظ على الأشجار كمان بترتيبها، بتنقيتها من الأشياء اليابسة، من الأمراض. كمان فينا نخلي الشجر بأمراضها هيك، لأنه بيتكاثر المرض بالشجر، بيضرب كل الشجر، بتنضرب الغابة عادي. واللي بتعرف الغابة بتنضرب العشبة والنبتة، وبتأذي الطبيعة كلها. 40 دقيقة من عندي، بتعرف شو يعني 40 دقيقة من عندي؟ بتفكروا انه بتوصلوا على بيات عندك يعني اخر شيء، لا 40 دقيقة من عندك يعني قد بيروت جبال، هالقد بعيد. وصلنا على اقصى الحدود، يعني بطلع على جوجل مابس عم شوف حالي على الزيح. بالاخر بنشوف سهل سوريا، بطلنا نشوف سهل عكار، بحيرة حمص، وهون نحن صرنا بمنطقة عكروم. في منطقة سياحية ما بعتقد بعد كاميرا صورتها، في عنا 3 ساعة مشي. ايش ما كنت عامل حساب، بس بيقولوا اتس ورث ات. يلا ليتس جو. شوف يلا اهلا وسهلا فيكم. نحن هون باكروم الضيعه. جبل اكروم منطقه شاسعه مؤلف من 7 ضياع. نحن بالضيعه الاكثر شيء حدوديه بجبل اكروم. هون في اثار رومانيه كمان بعمر 2500 3000 سنه، واللي هي مركز ديني، يعني مجموعه معابد اسمها الناس بيسموها قلعه الحصين، ولكن هي منا قلعة عسكرية، منا موقع عسكري بقدر ما هو موقع ديني. نحن بنعرف انه الرومان كانوا يعملوا معابد بعيدة للحج الديني تبعهم، يعني عندهم مراكزهم بالمدينة، وكانوا يعملوا مثل ما نحن هلا بنعمل كنايس برؤوس الجبال، كانوا يعملوا هني معابد برؤوس الجبال ومناطق بعيدة يقصدوها للحج، وهون كان مركز ديني كثير مهم. الحجر اكبر من الثانية، كل عمود اكبر من الثاني، وقديش قطع عليهم بعدهم مثل ما هن تراب مغطين نصهم، بس ما بيمنع انه بعدهم مبينين. وبتوقفوا قدام عظمه، كان في يمكن انطرتين بعد بقي منهم وحده، صخره مثل الثانيه، بازل ما في شيء بهزه مع كل الهزات اللي صارت.
شو هالجمال، غير جمال الطبيعة، غير جمال هالوقفة، غير جمال الهوايات. لبنان، سوريا، بحيرة كتير حلوة، خضار، شجر شجر قد ما بدكم قولوا. بس اللي بيلفت النظر خاصة بهذا الموسم هو 3 ألوان. لون الحجرة الكتير قديم واضح، أزرقاني على جراي، وقديم قاطع عليه كل شيء في دهر، كلهم مبرومين برم ولا وحدة مروسة. الخضار، الشجر وحدة بعيدة عن التانية، وتحتهم الأرض اللي كل المعزيات أكلون، يلي ما بقي منهم شيء لأنه هلا بتبلش تشتي، اللي لونها ذهبي. 3 ألوان وبتتمشوا وبتنبسطوا. قديش حلو بتشوفوا حضارات اللي قطعت على لبنان. معبد بهالقدم، معبد بعده واقف على اجريه، على الحدود مع كل الحروب اللي صارت، مش بس حرب اللبنانيه، بس الحروب القبلة والعثمانيه والمجاعات والحرب العالميه الاولى والثانيه، بعد باقي منه شوي. فيمكن لازم ناخذ القرار انه نحمي هيك اراضي تنتركهم للاجيال اللي بعدنا، اولاد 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 اولادي، تيرجعوا يطلعوا ويقولوا على ايام جد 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 جدي شو كنت فيه. لانش تايم، يعني صار وقت الاكل وكتير ضروري. انا بس تدوقهم، ايه مش عم بدق فيهم. هلا بدك تدوق كثير. فكم من بالي انتوا بتطلع عندكم انه رجعنا التقينا وعدتينا بالغدا وهول يعني نحن صار فلينا كفايتهم دو تسليق. ما مش كتير يعني، دغري جينا لهون غسلنا يعني اللي نزلت انا على الجبل جبته الحميضات. مش الحال؟ ايه نضفنا. البيت القديم خبرونا عنه، قديش كم سنه صار له، كيف محافظين عليه بعد؟ اول شيء بالعمر منه محدود، يعني المرحوم بيان خبروا بيهم انه عمره شي 200 سنه. أوكي. يعني من سنه 1700 1600 اي سنه ما بعرف. مثل ما هي، مثل ما هي، بس المي بتيجي على الارض وهي بتطلع، وهي بتطلع مش زارعين شيء معين ابدا ابدا. بنلاقي بقلة في ضيعه بتسميها فرفحين، بعدين وفي عندنا القطيفه كله اورجانيك، مش مشروش اكيد. لا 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 لا، احنا بنقلها قطيفه بلغه القبيات. ميرسي. طعم الصبي ورق منك. هلا كريم. متشش عنا بالضيعة بيقولوا لها، في ناس متشش، في ناس بيقولوا لها بليلة البرغل. أنا تعلمتها من أمي تعلمتها من ستة. يعني هيدي الأكلة متوارثينها، يعني هاي بنسميها أكلة جدودنا. هني لا بيقولوا له بليلة وقام متشش، لأن بالبرغل بده يتش كرمال يتاكل. بالفكرة في ناس ما بتحط لها بندورة مثل ما قلت لك، في ناس بيعملوها بحمص. عملنا هون القطيفة مع الخبيزة مع البصل، واكيد بنزينهم بالحامض. هون البقلة بلا بصل مع القطيفة والعدس. عظيم. حطينا كرات، خبيزة، حميضة، شومر، حطينا شوية فرفحين، وبنحط برغل مش مع عدس. يعني حبينا نعمل نوعين من السليق، سليق المطبوخ او المتبلة بحسب اللغة القبياتية. نتغدى. كله من طبيعتنا. ولا أطيب من هيك. اشياء بندعس عليها نحن ماشيين بالطبيعة، ما بنعرف امتى تطلع بالاخر، ولا اروع من هيك. نعم فتنا عن جد، برافو. كيسكن، ميرسي على الاستقبال. كول كريم كول. كل يا كرم كل. ارحب. مرحبتين، اهلا وسهلا. كيفك اليوم؟ اهلا بالشباب. خبرني هون شو عنا. نحن انت اول شيء بعين الزيت عكار. نحن هون بضيعه
بتشتهر بالزراعه وبالمواشي. المرة الماضية جينا عملنا لايف قبل، فتنا على المطبخ، عملنا مكدوس، عملنا مربى. مية مظبوط. مية. ورجعنا على زيت الضيعة. صحيح، اهلا وسهلا فيك. فينا فرجيك على البقره؟ يلا نتعرف عليهم. تفضل. ليديز. نحن هون قاينين هول البقرات، بنعمل من هيدي البقره اول شيء بنقوم الصبح بنحلبها للبقره، بنشيل الحليب بنفوره. هيدا الحليب بس يتفور بيتحول بنروبه للبن. اللبن بنحوله كمان الى قريش، بيعمل قريش وبيعمل سمنه بلديه، ومن القريشه بنعمل الشنكليش. وهيدي البقره هيدي انه اكلها كله طبيعي 100%. ما عندنا حلابي لانه الحلابي ببعض الاحيان بتعمل بكتيريا اذا ما تنظفت مزبوط. نحن هيدي بيحلبوها على الايد، هيدي اختي بتحلبها على ايدها. حلوين خاصة بهالايام، انه واحد حط بيته عنده اوضة صغيرة وحاطط فيها بقرات. رجعنا على ايام زمان بطريقة كتير حلوة مرتبة نضاف، وهلا صار وقت تدوقنا الحليبات. طيب رح ننقل من بيت لبيت تاني، تحت رح ندوق الحليب ورح نعمل مكدوس. 100%. دايما أهلا انا وسهلا بحب فيكم. اسال بكل الضياع، نعم. اطيب مكدوسات وين؟ عين الزيت عكار. مثل التفاح، مثل النجاص، مثل كل واحد ضيعته اطيب. 100%. يلا بندوق. وكله بشرب قهوة، بشرب حليب بلدي. يلا. شغلة مهمة. على بكرة ظهر عشية حليب بلدي طازة بقر غير شكل. والله بالشتي بكرة ثلجي هون، أنا جواد على الصوب. تتسقع شوي، روح علي. هيدا للمكبوس. فلفل بنغسله، بنشمسه، بنطحنه، وبنرجع بنصفيه، بنحط له الجوز وبنحط له زيت وملح. هيدا للمكبوس. وبنحشيه للباذنجان. هلا بفرجيك كيف نحشي الباذنجان. هو للبنجانات. هيدا اخدين يومين شغل، مكبوسين بالزيت، مطبوخين، طراية، حراتهم مزبوطين. عن جد كيف بيعمل شعب بلا مكدوس؟ انا بستفيد منك اول شيء، من تخبرنا عن الضيعه، عن عندك. بتعرفين خبريه انه انا عامل كان للكشافه 25 يوم ايام كان عمري 17 سنه، ومن وقتها انت ايام عندي ولدت؟ بالقلب 83. 83 كان عمرك قد ايه؟ انا 17 سكوت دو ليبان؟ كنت سكوت دو ليبان. ايوه انا كنت شيف دو جروب. عمر اليوم انت رئيس بلديه، بقيت بخدمه البلديه من وقتها، كان يستفيد منك. خبرني عن الضيعه قبل ما نحكي عن الكركه اللي وراك. يعني انا شوي بكون بايست وقتها بدي احكي عن ضيعتي لانه كتير بحبها انا، وضيعه كتير حلوه. خيي عندي ضيعه كتير مميزه. اول شيء خليني ارجع بالتاريخ. اول شيء ضيعه كتير قديمه، اثبتت الاثار يلي لقيناها بموقع مرسابه وبوادي عودين انه نحن على القليله عمرنا 1500 سنه بهيدي الارض، واثار مسيحيه. هلا جغرافيا ضيعتنا كبيره كتير، مساحتها حوالي 27 او اكثر شوي من 27 كيلومتر مربع. نحن عندنا الغطاء الاخضر بيتخطى ال 55%. عندنا اكبر غابه صنوبر بري بالشرق الاوسط، مساحتها حوالي 11 مليون متر مربع. بنجيب العنب وقتها يستوي، عادة بنقطف العنب بعد عيد الصليب، يعني بعد 14 ايلول ببلش العنب ينقطف، بيكون حلو. بنجيبه بنعصره بنحطه ببراميل، بده بين ال10 ايام وال15 يوم لحتى يتخمر. بنكون عم نحركه نحن كل هيدي الفترة. بس يتخمر العرق بنحطه بالكركة وبنغلي، بيصير هيدا الفينومين، بيغلي العنب، بيتبخر الالكول، بيتبخر على درجة حرارة أوطى من المي. بنحط له هون بيطلع الفابور لفوق، بنحط مي مسقعة، بينزل الكول بهيدا البريق هون، بينزل سبيرتو. هلا أنا شو عم أعمل؟ عم أعمل تاني وجه سبيرتو. يعني أنا امبارح خلصت كل العنب اللي عندي، طلعته سبيرتو،
برجع بحط سبيرتو بالكركه، هذا بسموه متلط لانه بتكون اول مره عملت سبيرتو، ثاني مره عملت سبيرتو، وبكره بدنا نعمل عرق. لهلا ما حطيت ينسون. لا، بهيدي الطريقه بنزين السبيرتو. هيدا ميزان بيشتغل على هيدي الميله سبيرتو وهيدي الميله عرق. وقت نشيل عرق بنبلش نزين العرق على هيدي هلا هول عياره مثلا 70 تقريبا 70 اللي بتخليك تقرر قديش لازم. حط كميه اليانسون. عشيه بشيل جالون مثل هلا بزينهم وبركب الفورمول. يعني مثلا كل جالون 50 عياره 50 بده 800 جرام يانسون. من هون وصلنا على شدرة. شدرة كمان من الضيعة كتير على الحدود. عم نشوف بالاخر سهل سوريا، وتحت في ست ناطرتنا عندها بيت قديم، عندها اغراض مطبخ قديمة، وشايفين الشنكليشات عم يتشمسوا. يلا ليتس جو. بونجور ستنا. يا اهلا يا روحي، انا جيتك. اذا ما نحكي على شدرة وقت القديمه يعني مش 20 سنه، بهالايام كان يطلع موسم الدرة، نحطه نقطفه من السهل ونحطه على السطوح ونقشره وندقه ونبعته على المطحنه نطحنه ونعجنه ونعمله خبز ونجيب الفاصوليا. هذه موسم هالايام، والفستق الاخضر هذه موسم ضيعتنا بهالايام. والزيتون كان زيتوننا قليل، نحن ما كان عندنا كل الضيعه زرعه زيتون يعني، بس اللهم بسم الله صار الموسم كله زيتون. هذه كلياتها يعني بدي لك عمرها شي 50 سنه صدقنا. هذول كان عندنا معزه، هلا بيي له شي 40 سنه يا حرام بالله عنا غناه يوجعه، كان اعمى ضرير، ضل 20 سنه قاعد ضرير. وقبل هذا هذا بيقولوا له بي العيله. بي العائله. بي العيله لانه بي العيله كيف انه بتبقى بيعملوا شيء وبيصير بالعيله. ست سلمى استقبلتنا عندها بالبيت، بس ست سلمى ما عندها محل، ما عندها مطعم، ما فيها تستقبلكم، بس حبت تفتح لنا بيتها تتفرجينا الكرم وتفرجينا الضيافه. ستنا عيب اسالك قد صار عمرك؟ لا عيب، عمري 73 سنه. ليش عيب يا خيي؟ لا ما بعرف. عيب بدي موت، عشت اليوم ولا عشت على بكره بدي شو؟ لا مين عايشه يعني فيك الحمد فيك لله نشاط عايشة. مثل كانك عمرك 40. ايه عايشه، لاني عايشه مرتاحه، والله يخليكم ويخلي لكم اهلكم واخواتي مريحيننا وكتر خير الله. هول شو؟ هدول بنروق الحلي بنروبه، نرجع نمسك خده بنخده على كهرباء وبنرجع بنغليه بيطلع القريش منه، بنشيل منه السمنه بالاول، سمنه زبده. هلا بدي اعمل لكم منها فطاير، وبدي اعمل منه هو اخضر كمان فطاير بدقوها. بتسموه قريش او شنكليش؟ لا هو هلا قريش لانه ابيض، الشنكليش بس يستوى. قد ايه بده وقت يستوي؟ بده ايام بضل شهر، ايام بضل جمعه، حسب ما يكون يابس مسطها غير شكل، كسرتها غير شكل. لقمة الصاج البيتية التقليدية القديمة. خبزة توب، الشنكليش توب، مربى روعة. شو هالمرة؟ شو هالست؟ سألتني إذا بدي لحمة وقلت لك خذ أنا ما فيني. أنا باخذ. هيدي فطاير قريش. ولا لا ستنا طب بدي لك ميرسي، بنقول لهم باي يعني عن جد. ما بقى تاكلوا؟ نحن رح ناكل، بس نقول لهم باي اللي عم يحضرونا. ايه هيك ما عرفها. ايه فرح نقدر نركز نحن وياك. اهلا وسهلا. نموذج من ستات لبنان، من كرم لبنان، من محبة لبنان، من ضياع لبنان، من هالقلب الواسع العكار عندها اياه يلي مش اخذ حقه.